مع الوقت غادي تاع. هذه chambre تاع العريس، chambre تاع العريس. كيف كانت؟ انا عريس. درك راهي هكذا، درك فيها الوسائل هكذا. شحال من عندها؟ نعم. شحال عندها من عام هذه؟ هذه عندها قرون. هذه الحوايج هادو السما دوك رانا نديروهم مازال، مثلا كي نتزوج انا نديرها، كي نتزوج واحد اخر. انت مازال متزوج؟ نعم. قريب قريب. انت مازال متزوج؟ قريب. لا، انا عندي 4 دراري. قلنا بالك نعاود نجيو نعرسوا معاك. مرحبا. لازم نمشي نتزوج ولا؟ باش تعرس ولا باش تشوف؟ نزيدو ال deuxième. لا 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 لا، تكفي. ياك. هذه تاع. هيا شو. السلام عليكم. مرحبا مرحبا، خذ راسك. الله الله. ال chambre climatisée راه راهي صراحه. خاصني تيربو. تيربو كاين، كاين تيربو، كاين double turbo، كاين triple turbo. لا، turbo turbo. تيربو واحد. لا عندك deuxième turbo؟ لا لا، غير واحد. هذا كيفاش نبريباريوه؟ تيربو عبد القاو غيضربوا على التيربو. العشبه هذه تاع حياة النفوس، افتح ال sachet، خرج العشبه هذه complète. ديو عليا. خلطها بيدك وقسمها على زوج. ديو عليا. جبد 4 لترات ماء سخون، الماء يغلي في الليل ياك، لوح فيها الكومه الاولى، خليها تقلب شويه واحد 5 دقائق، طفي النار، غطيها، خليها تبات حتى الغدوه الصباح. كي تنوض الصباح صفيها في قرع، دخلها فريجيدان، ريتلها بربع حبات قارص، زيد لها السكر ولا العسل الحر ولا العسل تاع التمر اللي ساعد. شرب كاس على الفراغ وكاس على الغداء، كاس في الليل ما كان لا، sinon تولي تهبط الحيوط ما ترقدش. صح ولا لا؟ صاحبك. الشباب الرئيس الغبية. قلنا شنو programme دروك؟ programme دركا ان شاء الله normalement ندخلو نتغداو حنا، بعد نريحو شويه ونهبطوا لقصر بن يزكن اتيزجن او تحت، ونديرو visite ان شاء الله تحت ان شاء الله. راح يخفض بعد، خذ راحتك. ادخلها بسلام. الاخر يكومونتي. شنو هي الدنيا؟ الحيوان كاين حتى الحيوان. ماشي لا انا عندكم. هي تسمى ما تغش راسك خلات مغار. هاك تواضع معنا. كاين اللي يحسب. هو دكتور في الصيدلانيه الله يبارك. ها كلهم تشربهم. هذه الافعى المجلجله هذه اللي عندها شوف. صحيح صحيح. نصرو خلصة. لا ما خلصوش. انت غير لونسي شحال وصاي. واحد 10 14. كريم كريم نبداو نهضروا بك. ايه ما جيش كريم. سمعتك وصلوا وانت ما جيتش. او كريم كنا نستناو. اجمع مع شاو. اهلا السلام عليكم. لا نعرفك انا غير انت وكريم. خاطرش هما كيجيو يقعدوا مسطالين في اللوطو ما يخرجوش ما يجيوش هكا. هذا ثاني ما يدورش. انا ندور معاكم ولا ما ندورش. زعما ما تسركلش بين الوطن. المهم رانا وصلنا الوقت الفطور. قلت لك طعيمه. يلاه طعيمه. ودي ضربنا البن والطعام اللي نوتريش والله يريد ملتوا مش عارف داروا لنا في هاد الماكلة. المهم لينا البن والطعام تما كل واحد لتوا لبلاصته، كل واحد رقد وين كان مريح. كيكا la moto من حيث لا تدري. et l'équipe رانا تعشينا سطالينا في بلاصة شابه، تعشينا مع خونا مهدي العزيز الغالي اللي وجدنا العشاء، والتقصيره هما دايرين تقصيره شابه ليها. انت بنادم ونص. ها هو يا وليد. السلام عليكم. وليد الزيري pièces détachées. راني هنا كما هذه هي حبيبي. كيما قلت لكم وكما كنتم تشوفوا هما matériel حتى الظلمة ماهيش تبان، mais راهم كاع مقاريين لهنا مستفين كيما موالفين تشوفوا مستفين. السلام عليكم جماعة، بارك الله فيكم، الله يكثر خيركم ان شاء الله. الظلمة ماهيش تبان مليح، mais غادي نوريكم القصره. السلام عليكم ان شاء الله وطريق السلامة. ريتما يحضر معنا ممثل فرع من فروع السيارات في غردايه و groupe افا، نستناوهم يجيو ان شاء الله. نحكي لكم واحد وقت على الاعراس، وقت على قعدات ولاتاي. نشكروا اللي طيبنا لاتاي، بارك الله فيه. ما نعرف تامر بوعروه، ما نعرف تامر بوعروه، هم يقول لنا شكون طيب لاتاي. نجيبوا هاد الوصلة في خاطر لاتاي، لطيب لاتاي. جاب الله عليك يا مول سنيا، او حجاب الله عليك يا مول سنيا، وبغيت شريبه من يديك لاتاي ليبيا، او حجاب الله عليك يا مول سنيا، حجاب الله عليك يا مول سنيا، حجاب الله عليك يا مول سنيا، بغيت شربة من يديك لاتاي ليبيا.